انت غريب لدرجة انه انت بالفاتحة تفرح، ومن تخلص الفاتحة تحزن. مو هي. شنو السر بهذا الموضوع يعني؟ قلت لك احب من طرف واحد استاذ. هذا الشخص استاذ توفى عمه. فعمه عزيز علينا. فاني قد ما متألم على عمه، انا فرحان بنفس الوقت استاذ. شلون استاذ؟ لين راح اجي الفاتحة واشوفه. لا تصير قريب. فصارت الفاتحه، انا صرت معزب بعد. بعد طلعت كل مالاتك. إيه. فتعرف ثاني يوم استاذ الفاتحة صار عندنا ختمه. إيه. فمن قالوا اليوم الختمه، انا استاذ تألمت كلش. فجتني ظليت شبعت بكي كلش. إيه، بكيت هواي. قالت بكيت على الميت هسه؟ لا استاذ. ابكي عليه لان راح تخلص لا، راح الفاتحه. تخلص الفاتحه. ابكي عليها لان راح تخلص الفاتحه. فهي قالت لي الدنيا ما تسوى وما يخالف، وهذا الموت حق. تواسي بيك، انت ما تقدر تبكي عليها. لا تبكي وما اعرف شلون. قلت لها انا ترى ابكي عليك. فهي بعدها قبل كم يوم استاذ سمعت جدها متمرض، الله شاهد فرحت كلش. انت راح تقرب عشيرتها قرب. اي والله. عم نشوف لك سرفه راح تموت العالم كلها. ما اعرف شلون هي هاي تجمعنا الفواتح.